السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا شباب؟ تكونوا بخير ان شاء الله. النهارده أو دلوقتي انا هخلص حاجة بسيطة خالص اللي هي التيومرز بتاع اللارينكس. هم عندنا تيومرين، هو حاجة بناين، تيومر بناين وتيومر مالجنت. تيومر بناين هيجي في الأطفال وتيومر مالجنت هيجي في الكبار، بس كده انه بمنتهى البساطة. ان شاء الله ما ناخدش وقت. طيب ماشي، اول حاجه اسمه ايه؟ اول تيومر معانا اللي هو البناين اسمه جينوفايل مالتيبل بابيلوميتا، وبمنتهى البساطه اسمه جينوفايل يعني هيجي في الاطفال، يعني هو حاجه صغيره. مالتيبل يعني متعدد، بابيلوميتس بابيلوما. طيب هيجي ازاي؟ هو زي شايف الصوره اللي قدامك دي؟ ادي الجينوفايل بابيلوميتس، ادي الجينوفايل مالتيبل بابيلوميتس، منتشر كتير جدا. جاي فين؟ جه هنا في المصل، جه هنا في الفوكال كورد، وجه هنا على حتى ممكن يوصل على الكارتيج. فبالتالي او هنا يعني. فبالتالي هو جاي لي فين؟ جاي لي اما على الفوكال كورد، او جه على على الماسل اللي بتسبورت الفوكال كورد، او حتى جه على الكارتليج. وهو مالتيبل يعني بيجي كتير. حتى هنا بص، هو هنا جايب لك طبعا صوره من الفوكال كورد، فدي عندك ادي واحد، ادي اتنين، وادي التالت، ادي كده تلاته، وادي الرابع، يعني ادي عندك اربعه. طيب هو مبدئيا بيجي في سن كام؟ قال لك من سن الخمسه ل 15 سنه، ما هو بيجي في الاطفال. طب مين السبب بتاعه؟ الهيومن بابيلوما فيروس. يبقى انا عندي الكوز بتاعي هيومن بابيلوما فيروس. طب السايد بتاعي قال لك والله بيأفكت اني بارت من اللارنكس، زي ما قلت لك، جه افكت الفوكال كورد، جه افكت المسل، جه افكت الكارتلج، فبالتالي هيروح على اي بارت من اللارنكس. طب السيمتومز بتاعتنا، الاعراض، ما هو جه فين؟ هو جه في الفوكال كورد. طب في الفوكال كورد هيعمل لي ايه؟ هيخلي مفيش صوت طالع بالعافيه، فيعمل لي هورسنس اوف فويس. طب وقال لك هو اني بارت ومالتيبل، لو خدنا بالنا من الصوره هنا هو ضيق المكان، ضيق الواي، ضيق الريسبيراتوري واي. طالما هو ضيق الريسبيراتوري واي يعمل لي سترويدر. سترويدر بعمل كده هعمل كده بمنتهى البساطه. ليه؟ لان مش قادر اخد نفسي، كميه الهواء اللي داخله او اللي خارجه بتكون قليله. طب قلنا الساينز بتاعتنا احنا زي ما قلنا هيكون على الجنبين، زي ما قلنا هو جاي هنا في مكان اهو، هيكون هنا، هيكون بايلاترال، هيكون مالتيبل، هيكون مالتيبل عديد لان احنا قلنا كتير، هيكون لونه بينكش زي ما واضح، هو تقريبا نفس لون يعني نفس لون الفوكال كورد، ما اختلفش، هو نفس تقريبا نفس اللون. سيسايل، هيكون فاينلي لوبيوليتد يعني في لوبيول زي ما انت واخد شايف، بص ادي لوبيول، ادي اتنين، ادي تلاته، وهكذا. هيكون وروث رايت ماسز يعني معرج. تمام تمام. طيب العلاج بتاعي ازاي؟ والله بمنتهى البساطه، هو ده تيومر بناين. هو مبدئيا هو بيتحول مالجنانت ولا لا؟ لا يتحول مالجنانت، لا يتحول، ما علينا. مش هيتحول مالجنانت اطلاقا. تمام، هو ما بيتحوليش مالجنانت خالص. طب انا اعالجه ازاي؟ اول حاجه انك تعمل له ريبيتد مايكرو لارينجوسكوبيك اكسيشن باي سيرجيكال انسترومنتس او بيتر ليزر سيرجري. يعني ايه؟ يعني بمنتهى البساطه انا بجيب البيشنت العيان ده، بقوم مقعده قدامي فاتح بقه، جايب له مايكروسكوب اشوف جوه، وادخل بانسترومنتس بقوم شايل له الحاجه دي كذا مره. ما هو هيجي لي بقى مالتيبل. قال لك والله هو مع تقدم العمر بعد سن 15 سنه بيبدا، او بعد البيبرتي عامه يبدا يحصل له ريجريشن، بيحصل له ريجريشن يعني بيبدا يقع خالص. تمام، فبالتالي انا هفضل اشتغل معاه ان هو البيشنت ده كل ما يحس بهورسنز اوف فويس، يحس بسترويدر، يجي لي اقول له والله ده انت عندك عندك اللي هو البابيلوميتس، اقوم جاي فاتح شايف الدنيا بالميكروسكوب، ومكبر بالميكروسكوب، واقوم داخل بالانسترومنتس، او سواء او داخل بالليزر، واقوم مظبط له الدنيا دي كلها. هو افضل حاجه نعملها بالليزر دلوقتي. تاني حاجه ان هو الترايكوستومي، بعمل له ترايكوستومي لما بحتاج. يعني ايه ترايكوستومي؟ يعني اقوم فاتح من الترقيه واقوم داخل جوه شايل له الحاجه دي، يعني مش هعمل من بره. انا في التانية اللي هو في المايكرو لارينجوسكوبيك انا بفتح من البق، انما هنا لا، انا هفتح جرح في التراكمي عند التراكيه كده، واقوم داخل فاتح شايف التيومر واقصه زي ما اقصه، زي ما اعمله سواء بالسيرجيكال انسترومنتس، او اعمل له بالبيتر او بالسيرجري عادي جدا، او انتي فايرال ميديكيشنز زي انترفيرون او اسايكلوفور. يعني ايه؟ يعني والله احنا هو بيتعمل بالهيومن بابيلوما فيروس، فهديله دوايين، اما هديله انترفيرون، انترفيرون مضاد لل اللهم صل على محمد، للتيومر اللي عندي، او هديله اسايكوفار اللي هو دواء عادي جدا برضو يعالج الدنيا دي كلها. طيب تعال نتكلم على البوس الكبير بتاعنا، السكويماس سيل كارسينوما. السكويماس سيل كارسينوما اللي بيجي في اللارنكس هو الكومونست مالجنت تيومر في اللارنكس اصلا. تمام، وهو الكومونست تيومر عامه في اللارنكس، وهو الكومونست مالجنت تيومر اللي بيحصل في الهيد والنك، بيحصل بنسبه 35%، وناس بتكتب 40 ايا يكن. فبالتالي هو اكتر، يبقى الانسيدنس بتاعت سكويماس سيل كارسينوما هو اكتر مالجنت تيومر بيحصل فيه اللارنكس، بيحصل بنسبه 35% اصلا في الهيد والنك من المالجنت تيومرز بتحصل في الهيد والنك. تمام تمام. وعامة هو برضه من التيومرز اللي بتحصل في الجسم كتير. طب بيحصل في انهي سن؟ طبعا مالجنت تيومر هيحصل فين؟ هيحصل في سن فوق ال 50، الناس الكبيرة. طيب حلو جدا. هيحصل لي في انهي اكتر؟ معروفة المعذبون في الارض، هيحصل لي في الميلز بنسبة 10 لواحد. طب ليه بيحصل في الميلز اكتر؟ عشان السموكينج. هنعرف دلوقتي من البروزنج فاكتور الاساسية بالنسبة له هو السموكينج. طب تعالى نشوف ايه المناطق اللي ممكن يحصل لي فيها. طيب
عندك مبدئيا احنا بنقسم اللارنكس لثلاث مناطق. سوبرا جلوتيك اريا اللي هي المنطقه دي من عند الهايوي بون بقى والايبيجلوتس، تخش بعد كده على اللي هو الفيستيبولار فولد، دي كلها سوبرا جلوتس. تخش على الجلوتس نفسها، هي المنطقه البسيطه دي اللي جنب الثايرويد كارتريج، جنب اللي هي النص بتاع الثايرويد كارتريج، حته صغيره خالص، ودي افضل منطقه كمان لانها قريبه من الفوكال كوردس على طول، تحتها على طول الفوكال كوردس. طب السب جلوتس تحت الفوكال كوردس على طول وقصاد الكريكويد كارتريج. بعد كده هنخش على التراكيه. طيب نخش، قال لك السايت، قال لك والله اكتر مكان بيحصل فين هو في الجلوتيك ريجن. شوف من رحمه ربنا سبحانه وتعالى ان هو بيجي هنا. طب لما يجي هنا هيعمل ايه؟ اول ما الكانسر هيجي هنا هيأثر على مين؟ هيأثر على الفوكال كور الفوكال فولدز او الفوكال كورد. طب لما يأثر على الفوكال كورد هحس بايه؟ بحة في الصوت، بعد كده صوتي بدأ يروح خالص، بعد كده في مرحله ما متاخره ممكن يجي لي سترويدر. ولكن هو اكتر مكان هيجي لي هنا هو هيجي لي في الفوكال كورد، اثر على الفوكال كورد. خد بالك بقى ان هو لو جه في السوبرا جلوتس او في الجلوتس، هو عامه مش هيجيب لي سترويدر في الاول، انما لو دخل في السب جلوتس فهو في السب جلوتس بيجي هنا تحت الفوكال كورد، مش بيأثر على الفوكال كورد، ولكن هو بيجي تحت الفوكال كورد، فهيبدأ يسد المنطقة دي سريعا. هيبدأ يسد المنطقة دي، فلما يسد المنطقة دي على طول هيبدأ يحصل لي اختناق. تمام. فدي من رحمه ربنا سبحانه وتعالى ان هو بيجي في الجلوتس بنسبه 70% عشان احس بيه الهورسنس اوف فويس. بعد كده قال لك والله بيحصل عندك كده السوبرا جلوتك بنسبه 25%. وبرضه رحمه ربنا عشان هنعرف ان هي بتيجي برضه ايه الحاجه المنستيفيكيشنز بتيجي بدري بالنسبه لها. والسب جلوتك ريجون قال لك والله بتيجي بنسبه 5%. طيب الايتيولوجي بتاعتنا ايه اللي بريدوزنج فاكتورز، ايه العوامل المؤثره؟ السموكينج زي ما قلت لك فوق بتحصل في الميلز اكتر، وبعد كده حتى الدكتور مسعد قال لك انها ممكن تقل 9 ل 10، بعد كده قال لك هو بدا يقراها 8 ل 10، وفي احيانا ما وصل 7 من قصدي من 10 ل 1، بعد كده من 8 ل 1 او ل 7 ل 1 حاليا. ليه؟ قال لك والله لان السموكينج زاد ما بين الفيميلز، ودي مشكله في العصر الحالي. طيب قال لك الكحول الاكتيف سندريسم والسموكينج طبيعي، السيجاره والكاس، انك لما واحد ياخد سيجاره وبعدين ياخد كاس طبعا الدنيا بايظه خالص. وجاستروسوفيجيال ريفلكس، طبعا ما انت عمال تضرب لي بقى ايه بسموكينج، عمال يعمل لك تهيج الاسوفيكاس، بتاخد الكحول يعمل لك تهيج الاسوفيكاس، مستني ايه الجير ده يطلع يعمل لك تهيج الاسوفيكاس هو كمان، فبالتالي احنا كده بنبوظ الدنيا خالص. طيب تاني حاجه قال لك والله ايه البري كانسرس ليشنز، يعني ايه لما الاقي مريض جاي لي مثلا بيشتكي لي من حاجه، لما اعمل له لارنجال اكزامينيشن اقول له والله ده انت عندك بري كانسرس ليشن لازم نشيلها، هلاقي ايه؟ قال لك اول حاجه هلاقي عندك الادلت سنجل بابيلوما. خد بالك ان الادلت سوليتري سنجل بابيلوما يعني هي واحده، لان المالتيبل ما بيتحولش مالجنت. ركز، المالتيبل ما بيتحولش مالجنت. مين اللي بيتحول مالجنت؟ الادلت سنجل بابيلوما. تمام. هلاقي بابيلوما واحده كده موجوده على الفوكال كورد، او موجوده على اللهم صل على محمد، موجوده على المصل، او موجوده في اي حته في اللارنكس. طيب الاقي ايه تاني؟ قال لك والله انك هتلاقي ليكوبليكيا. ليكوبليكيا يعني لطشه بيضه، لطشه بيضه كده موجوده، تيومر طالع ولونه ابيض، موجود فين؟ موجود برضو في يمه واحده، موجود اهو، موجود على الفوكال كورد عندك هنا، موجود على الفوكال كورد مظبوط اهو. طيب فبالتالي يبقى عندك الليكوبليكيا او الادارت سيلوتري بابيلوما. طب ايه السيمتومز بتاعتنا اللي هلاقيها موجوده عندي في الكارسينوما؟ اول حاجه عندك ايرلي سيمتومز، ودي من رحمه ربنا سبحانه وتعالى بينا. الايرلي سيمتومز دي، اول ايرلي سيمتومز اساسيه بالنسبه لنا ايه؟ هورسنس اوف فويس. الايرلي سيمتوم للجلوتيك تيومر. الجلوتيك تيومر ده بيحصل في كام حاله؟ 70%، وهو المنطقه الامن. طيب فبالتالي قال لك والله البريزيستنت هورسنس فور مور ذان 2 ويكس middle aged or older patient should be carefully examined and investigated to exclude malignancy. يعني ايه بمنتهى البساطه؟ لما الاقي واحد صوته رايح، صوته يقطع او بيروح، دي اكتر عرض مناسب، او اكتر عرض ربنا سبحانه رحمته بينا بيخليه يجي للناس اللي عندهم اللي هو الجلوتيك تيومرز. حلو جدا. فبالتالي قال لك والله لما شخص عنده هورسن فويس يعني بحه في الصوت ما بتروحش خالص، وقال لك والله انها بتقعد لاسبوعين او اكتر، وعنده شخص هو متوسط العمر يعني 40 50، طبعا احنا قلنا اكتر من 50 سنه، فهو من 40 ل 50 سنه او اكبر، قال لك والله لازم ان انا اعمل له اكزامينيشن بشكل كفء، واعمل له انفستيجيشن، ممكن اخد سي تي وممكن اخد بايوبسي علشان اتاكد ان الشخص ده عنده مالجنسي ولا لا. طيب تعالى تاني حاجه، ايه اللي تاني حاجه؟ الاقي دي كومفورت سensation للثروت، يعني حاسس ان هو زوره مش مريح ومش عارف يبلع بشكل كويس، مش بيكح الكحه، مش عاجب خروج الهواء ودخول الهواء في زوره نفسه مش عاجبه، مش مريحه، وانا حاسس ان انا مش مستريح. فبالتالي دي الايرلي سيمتومز للسوبرا جلوتيك تيومرز. ليه؟ بص انت عندك السوبرا جلوتيك، لو رجعنا للصوره اللي فاتت ثانية واحدة، هنرجع بس للصورة اللي فاتت، لو خدت بالك هتلاقي المنطقة دي هي أكتر أول منطقة بيخش لها الهواء، فبالتالي أنت مش حاسس بالراحة، لا أنا حاسس إن الهواء هو داخل وخارج في المنطقة ده أهي، بالذات لو ممكن يكون على جنب. احنا لو قلنا مثلا في السب جلوتس هو بيسدها لك على طول، هيجي هنا يسدها لك، انما هنا هو جاي على جنب، جاي على الجنب ده،
جاي في اي حته، فبالتالي هو بيرخم في الهواء، بتحس ان الهواء مش داخل وخارج براحته، فنتيجه ده انت بتبدا تحس بعدم راحه، فنتيجه كده ساعتها تروح تكشف. فلما تروح تكشف تلاقي ان عندك ايه اللي هو الايرلي سيمتومز للسوبرا جلوتيك تيومرز. قال لك والله الليمفاتيك سبريد كومن ان الايرلي الميتاستاتيك سيرفايكال ليمف نودز مي بي ذا ايرليست مانيفستيشنز للسوبرا جلوتيك السايلنت اريا. يعني ايه لك سايلنت اريا دي؟ او معناها ان هو على طول ما بتحسش بيها باعراض. يعني الشخص ممكن يسكت على ان هو مش مستريح في النفس عادي، هعديها مش مشكله عادي بتحصل، دور برد ومكمل معايا. ايا يكن نوع الرخامه اللي هو حاسس بيها، فهو بمنتهى البساطه حاسس ان هو عنده مشكله، فقال لك والله ان هو فوتها. دي اللي هي دي اللي فوتها. فقال لك والله ان هو الليمفاتيك سبريد بيحصل وبدري. يبقى انا عندي الليمفاتيك سبريد بيحصل وبدري فين؟ بيحصل مع السوبرا جلوتيك او السوبر جلوتيك ريجن، او السوبر جلوتيك السكوما سيل كارسينوما اللي عندي. فبالتالي قال لك والله دي الاليتنسيفيكيشنز ده الاقي عنده الليمف نودز كبرت. فلما الاقي عنده الليمف نودز كبرت يبقى انا اعرف ساعتها ان هو عنده سوبر جلوتيك ليجن او تيومر. طب الديزنيا اند اكسكريشن سترويد ايه السيمبتومز للسب جلوتيك تيومر؟ زي ما قلت لك هو السب جلوتيك منطقه ضيقه، فنتيجه لكده هو ممكن او جاي، هو على فكره ممكن يكون جاي في الحته الواسعه. فبالتالي ارجع تاني كده بص، هو لو جه هنا هيعمل لي سترويدر وهيعمله لي بشكل رخم، انما لو جه هنا لا فهو هيكبر براحته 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 لحد ما يسد لي دي كلها. فانت متخيل يا مؤمن انا هحس امتى بسترويدر؟ هحس امتى بان انا عندي ديزني مش قادر اخد نفسي؟ فبالتالي بتكون متاخره، فبالتالي من رحمه ربنا سبحانه وتعالى ان هو كان 5% بس. الليد سيمتومز بقى الاعراض المتاخره الاسترويدر ليه؟ لان الايرلي يحصل اوبستراكشن في اي واحده من ثلاثه. بعد كده خد بالك ان هنا ان الايرلي مانيفستيشنز للسب جلوتيك تيومر هي اول واحده في الليد سيمتومز اصلا. فاللي هو صباح الفل، يعني انت متخيل السب جلوتيك دي بشعه ازاي؟ فالاسترويدات نتيجه للايروي اوبستراكشن. النيك سويلنج الرقبه هتنفخ. طب الرقبه هتنفخ ازاي؟ بمنتهى البساطه لان حصل لك ان هو هيبدا يجي لك الميتاستاسيس، هيبدا يحصل الليمف نود هيبدا يتنقل، فبالتالي نتيجه الاكسترا لينجر سبريد او الليمف نود او اللارج ليمف نود. يعني هو خرج اما خرج من اللارنكس فبالتالي بدا يكبر لي النك لان هي موجوده في النك، او بدا يكبر لي الليمف نودز. البين نتيجه للالسريشن او بريكوندرايتس. ليه؟ لان هو بص هو موجود على كارتلج، فبالتالي لو اي واحد فيهم هو موجود على كارتلج، زي لو بصينا ارجع كده ادي كارتلج التاني التالت الرابع الخامس السادس، وادي عد بقى عندك تحت كده في التراكيه بقى عد، ما تقوليش لا، وادي عندك اتنين كمان اهم. فبالتالي هو لو جه في الكارتلج ده في الكارتلج ده في الكارتلج ده في الكارتلج ده في الفوكال كورد بقى جه على الكارتلج وكمان وجع، فبالتالي هتلاقي ان هو حصل السريشن فيهم، او حصل السريشن او حصل فيهم بريكونديوم، فبالتالي هيبدا يعمل لك وجع صعب جدا. طيب الريفيرد بين هيروح فين؟ للودن. زور رايح الودن يبقى عن طريق مين؟ عن طريق الارنولد برانش او الاوليكولار برانش بتاع الفيجاس نيرف. بعد كده الديسفاجيا يعني ايه؟ قال لك والله ان هو الديسفاجيا هو سبب بقى من هنا وقام راح خارج لبره، راح بره قام رايح بقى ماسك لك في الفارنكس، بدا يعمل لك الفارنكس بقى عندك صعوبه في البلع اصلا، وبالتالي بقى اتنقل من اللارنكس راح للفارنكس. طيب الساينس بتاعتنا اول حاجه انك هتعمل لارنجوسكوبيك اكزامينيشن. فقال لك اول حاجه التيومرز ابير زي ماس او السر. ليه؟ لان هو مالجنت تيومر هيبان كماس او السر، وهنوضح دلوقتي باكتر بالصور. الفوكال فولد از موبايل ان ايرلي كيسز ليتر از موبيليتي امبيرد، وبعد كده هنلاقيه فيكس. يبقى بمنتهى البساطه انا عندي التيومر هيبان عندي ايه؟ هلاقي ان عندي ماس، هلاقي عندي كتله كالكوعه، او هيكون عندي السر زي اي مالجنت، يا بياكل يا بيكبر. والفوكال فولد بالنسبه لنا هيكون اما بيتحرك، يعني انت عندك الفوكال كورد بيتحرك عشان كده عندك هورسنس اوف فويس، يعني صوتك فيه بحه شويه صعوبه شويه في الكلام، او بعد كده الموبيليتي بتاعتنا بتبقى امبيرد، يعني اصلا الموبيليتي بتاعتنا بتكون باظت خالص. طيب هنشوف ايه او بنلاقي حاجه اللي هو بيكمز فيكسد نتيجه لايه؟ حصل انفلتريشن للمسل بتاعت اللي هو الكريكو ارتينويد جوينت، خلاص واقف خالص. طيب تعال نشوف السوبر جلوتيك كارسينوما. زي ما احنا قلنا انها هتكون جايه لك بره. طيب ادي عندك طلعت في السوبر جلوتيك ريجون، ادي الماس الكبيره اهي، تمام. او ادي عندك دي كده الفوكال كوردس تحتها، ادي هو عندك ماس او ماس اهو. هو دي طبعا جايه من فوق، هي طبعا مش فوق الفوكال كورد بشويه، وهو مصورها من هنا. دي الفوكال كوردس اصلا، تمام، فهو مصورها من هنا. طيب تعال نشوف عندك مثلا اللي هو الجلوتيك كارسينوما، هو جه على الفوكال كورد شخصيا، هتلاقيها في الجنب هنا او على الفوكال كورد، واخد جايبها لك بالعرض. يعني انت عندك السوبرا جلوتيك جايبها لك فوق، هنا جايبها لك بالعرض. طيب السب جلوتيك بقى شوف مصورها لك ان هي تحت الفوكال كورد هنا على طول. بص طبعا لو كبرنا شويه هتلاقي ان طبعا الصور مش باينه طبعا لان الجوده بتاعتهم الله ينور، فهتلاقيها تحت خالص هنا كده الفوكال كورد اهو، تمام. وهي اتنقلت اصلا، يعني هي مش سبت الدقن،
يعني من البشاعه اصلا بتاعه التيومر ان هو حتى مش ظاهر لوحده، لا ده جاي لك بعد الميتاستاسيس اصلا، اللي هو ان هو اتنقل اصلا بقى اتنقل من السب جلوتيك طلع الجلوتيك اصلا. تمام. فانت عرفت منين؟ لما حصل لك كورسز اوف فويس مع الجلوتيك، اللي هو صباح الفل يعني. طيب الانفستيجيشنز بتاعتنا، انفستيجيشنز التيومر الاساسي ان انا بعمل له سي تي سكان، بعمل له سي تي علشان اشوف التيومر وصل لفين، التيومر بتاعنا هو وصل لفين، ابدا اشوف هو الليمف نود حصل لها انفولفمنت انهي انف نود. ما انا هخش بجراحه اصلا انا هنا، اما هتخش ميديكال تريتمنت اللي هو حاجه بدائيه بسيطه خالص كده في الاول ما عملتش انفولفمنت، او يخش راديو ثيرابي عشان عادي لو هي حاجه بسيطه. اما لو هو طبعا طلع متدخل لحاجه ثانيه فاقوم داخل بجراحه عشان اشيل، هنضف ده كله. طيب تاني حاجه البيوبسي بايداريك لارينجوسكوبي تو كونفيرم دايجنوستس. زي ايه؟ برضه انا قلت لك هقعده قدامي افتح بقه اقوم واخد منه زي ما انا كنت ببص المره الاولى علشان اعمل له لارينج سكوبي في البابلوميتاس، بعمل له رينج سكوبي، بعمل له ببدا اخش اعمل له مايكرو لارينج سكوبي، ابدا اخش واجرح. هنا برضه نفس الحاجه، بقوم داخل الرينج سكوبي علشان اعمل كونفيرم دايجنوستس وابدا اخد بايوبسي. الميتاستاسيك ورك اب شيست اكس راي سي تي سكان وبون وابدومين الترا ساوند. ليه؟ عشان اشوف هو راح لفين. ما هو عن طريق البلاد مثلا ممكن يروح للبرين، البرين بالنسبه لنا، او ممكن يروح للشيست ان هو اقرب مكان بالنسبه له ان هو يروح للشيست، فبالتالي بعمل شيست اكس راي، بعمل برين للسي تي، بعمل بون سكان، اعمل سكان على البون كله واعمل له ابدومين الترا ساوند. طيب تعالى نشوف التريتمنت بقى. التريتمنت بتاعتنا هيتقسم ليه حاجتين، اما راديو ثيرابي او سيرجيكال. طب وتالت حاجه معانا اللي هي السيرجيكال بقى بيتقسم لكذا حاجه. طيب تعالى فنشوف، احنا هنتكلم دلوقتي عن التريتمنت. طب الراديو ثيرابي قال لك في الراديو ثيرابي قال لك في امتى؟ في المرحله الاولى تي 1 تي 2. طب تي 1 تي 2 دي معناها ايه؟ قال لك والله ان هو لسه موجود في المكان بتاعه، ما اتنقلش بشكل كتير، لسه حجمه مش كبير، فبالتالي هو لسه في المكان في المحيط بتاعي ان انا اقدر اتعامل مع راديو ثيرابي، يعني لسه صغير. وتاني حاجه ان عندك موبايل فوكال كورد فوكال فولز، يعني قادر يتكلم، طبعا عنده هورسنس اوف فويس بس قادر يتكلم. وبالبل سيرفايكال لينف نودز، يعني ما فيش ميتاستاسيس للليمف نود، يبقى انا عندي الليمف نود ما عملهاش ميتاستاسيس، ولكن هو لسه في موبايل فوكال كورد. والتي 1 والتي 2 تيومرز، يعني اللي هو في الجريد 1 وجريد 2. طب الميزه بتاعت ده ايه؟ ان انا لما بتعامل مع راديو ثيرابي بحافظ على الرينجر ريسبيراتوري، بحافظ على الفونيتوري اللي هو الصوت بتاعنا والكلام بتاعنا مفهوم، بحافظ على البروتكتيف فانكشن بتاعته. يعني ايه؟ يعني والله انك لما بيبقى عندك لارنكس بيمنع لك ان في ميه تخش جوه، بيمنع لك ان الاكل يخش جوه، ان الكلام ده كله، فبالتالي دي مهمه جدا. اديكونت اير واي سرفايفل فويس اند نورمال سونينج، يعني قادر تبلع بشكل كويس، والصوت بتاعك طالع الى حد ما بشكل كويس. طيب اخش على السيرجيكال تريتمنت. طب على السيرجيكال تريتمنت هنعمل ايه؟ هنعمل مايكرو لارينجوسكوبيك اكسيشن. امتى؟ قال لك والله لما يكون ايرلي تي 1 تي 2 تيومر، برضه نفس الحاجه، يعني انا هشتغل على نفس النطاق. لو هو هنا في الراديو ثيرابي تي 1 تي 2 تيومر، اما ممكن اخش راديو ثيرابي او اعمل له سيرجيكال. هعمل له مايكرو لارينجوسكوبيك اكسيشن، ان انا اقوم داخل جوه فاتح له طبعا ميعاده بميكروسكوب، ببدا اقطع الحتت او التيومر ده. قال لك والله برضه لما يكون موبايل فوكال كورتس ومفيش سيرفايكال لينف نودز، ازاي؟ برضه بالسيرجيكال انسترومنت او ليزر سيرجري، كانك بتتعامل برضه مع مالتيبل بابيلوميتس. طب الادفانتج بتاعتنا برضه بتحافظ على الرينج ريسبيراتوري وفونيتوري وبروتكتيف فانكشن، والادكتنت اير واي، الاير واي بتاعنا بيتنيه محفوظ زي ما هو، والفويس بيتنيه طالع من المكان اللي المفروض يطلع منه. دي الصوره بتاعتنا اللي احنا بنتعامل بيها. بص هو داخل هنا تحت الميكروسكوب، هو انا بالطبيعه هبدا اشوف الحاجه بالدقه دي، لا لازم بالميكروسكوب. فاقوم داخل دي داخل على فكره دي بالانسترومنتس، فاقوم داخل شايل الحته من الفوكال كورد اللي حصل فيها انفلتريشن، وقوم شايل التيومر كله وارميه بره من رحمه ربنا، من رحمه ربنا. هنعمل بارشال لارينجكتومي. يعني ايه؟ يعني انا هشيل حته من اللارنج من اللارنكس، يعني هشيل حته، يعني اللارنكس مش هشيله كله، مش هعمل توتال لارينجكتومي، مش هشيل له اللارنكس كله وابدا اعمل له انت اعمل له بقى اللي هو تيوب بقى يبدا يبص من بره ويبدا يتنفس ما يبقاش فيه الصوت طالع من هنا، لا لان دي مرحله بشعه. فبالتالي اول حاجه انا بعمل له بارشال لارينجكتومي. باول حاجه بشيل جزء من اللارنكس امتى؟ في الايرلي تي 1 تي 2 تيومرز، برضو معناه ان انا بحافظ على معظم الحاجات اللي عنده، ولكن مش افضل شيء، بس انا بحافظ على معظم الحاجات. فبالتالي قال لك والله برضو بيكون مع موبايل فوكال كورد. يعني انا عندي ثلاث احتمالات لما يكون عندي ايرلي واحد وتي واحد تي 2 وموبايل فوكال كورد. اما ان انا اول حاجه ان انا اعمل له راديو ثيرابي، او ان انا ادخل له بسيرجيكال تريتمنت بعمل عن طريق اللي هو مايكرو لارينجوسكوبيك، او ان انا اخش اعمل له بارشال لارينجكتومي ابدا اشيل له حته. قال لك والله بيكون طبعا من غير الليمف نود، اللي هو البالبل سيرفايكال ليمف نودز، يعني ما عملش ميتاسيس ليمف نود. طب ازاي؟ اول حاجه عن طريق انك تعمل فيرتيكال لارينجكتومي للجلوتيك، او هوريزونتال بارشال لارينجكتومي للسوبرجلوتيك. يعني ايه؟ ننزل تحت كده ونشوفها. بص دي اللي هو الفيرتيكال انك بتشيل القطاع ده، مش القطاع ده مضروب خلاص هرميله. مش هنا تعالى خش هنا تقول لي والله ان الحته ده اهي هي اللي بايظه، خلاص شيلها.
الحته دي هي اللي فيها تيومر، خلاص انا هشيل الجزء ده كله. ادي الكارتلج اللي معايا هشيله، ادي التيشوز دي كلها هبدا اشيل التيشوز دي كلها واربطهم بفايبرس تيشو عادي جدا، او اربطهم هخيطهم اعمل لهم اي حاجه. فبالتالي انا بشيل الحته دي علشان احافظ على الباقي. فدي الفيرتيكال. طب الهوريزونتال يا معلم، دلوقتي انت عندك التيومر هنا، ادي التيومر اهو. بص التيومر اهو شال ايه؟ شال لك دي كلها، يعني شال لك الابر بارت اللي هو السوبرا جلوتيك كلها، يعني شال لك السوبرا جلوتيك كلها. قام رايح قال لك لا السوبرا جلوتيك دي هتضايقنا، خلاص شيلها. الفوكال كورد سليمه، فبالتالي صوته هيطلع مظبوط، هيطلع له صوت هيحافظ على الفانكشن بتاعته، لان الفوكال كورد هي اللي كانت بتقفل، او هي اللي كانت بتعمل لي ان الحافظ على الصوت الهواء، انها بتعمل لي بروتكتيف فانكشن. فبالتالي الكلام ده كله هيتني متحافظ عليه. فبالتالي لما اشيل السوبرا جلوتيك، فبالتالي انا تمام، انا امنت الدنيا كلها. فبالتالي هنا قال لك برضو انها بتحافظ لي على اللارنجيال ريسبيراتوري والفونيتري والبروتكتيف فانكشن، الادكتنت اير واي واللي هو السرفايفل فويس اند نورمال سوالينج. بعد كده تعالى نعمل توتال بقى لارنجكتومي. شيل اللارنكس كله، هتشيل اللارنكس كله. طب هتشيله امتى؟ انت كل ده عمال تقول لي تي 1 2 تي 1 2 تي 1 2 ومفيش بالبل ليمف نودز، مفيش بالبل ليمف نود، وعندك موبايل فوكال كورد. اعكس بقى ايه؟ تي 3 تي 4. احنا قلنا، كنا قلنا ايرلي، هنا هيبقى لا لارج تي 3 تي 4، يعني دخل لمراحل خطر جدا. وعندك الفوكال كورد فيكسد، يعني المسلز بتاعته حصل لها باراليسيس اصلا، فبالتالي المسلز مش شغاله خلاص، المسلز باظت، مش هيبقى ليه لازمه. فابدا اشيلها له كلها. طب امتى ما اعملش الكلام ده كله؟ اول حاجه لما يكون ديستانت ميتاستاسيس. يعني ايه؟ يعني والله اتنقل بعيد، يعني وصل للبرين، وصل للبون، وصل للليفر، خلاص هو كده الراجل مات. يعني هو بالتالي كده اوريدي الراجل مات. فانا هديله مسكنات بقى علشان احافظ عليه لحد ما نخلص، يعني لحد ما ربنا يأذن. هحاول اريحه طول ما هو عايش. الانفولفمنت ليه امبيرمنت ان ريسكتابل ستراكشرز زي الكاروتيد ارتري. قال لك اول حاجه دلوقتي انت عندك ان الكاروتيد ارتري اللي هو الكاروتيد ارتري اللي عندك اللي طالع يغذي لي البرين دخل في الموضوع، يعني حصل له انفولفمنت. يعني بمنتهى البساطه الميتاستاسيس كل العظم وكل الكلام ده كله لحد ما وصل للكاروتيد ارتري. هل انا هخاطر بالكاروتيد ارتري عشان اقطعه او اجرحه، اقوم عامل له البرين خلاص واوقف له البرين؟ ما هو كده كده حصل له ميتاستاسيس فوصل للبرين اساسا. فبالتالي خلاص، فبالتالي هوقف؟ لا مش هينفع. فبالتالي اول حاجه اللارنكس بتاعتنا الريموفد ان توتو. انا مش فاهم ايه توتو دي اصلا، وعمال اسرش مش عارف معناها، فبالتالي احفظها كده. يبقى اللارنكس ريموفد ان توتو. تاني حاجه ان حصل كات اند اوف تراكيه is brought to the skin of the neck left as prominent tracheostomy. يعني والله بمنتهى البساطه احنا قمت بص، ادي عندك اللارنكس اهو، خلاص شيل لي بقى الكلام ده كله امسحه خالص. ادي الحته بتاعت التراكيه، الكات اند بتاعت التراكيه، اقوم مطلعها ماسكها فوق في السكن عندي، يبقى ظبطتها في السكن. يبقى انا قمت جايب التراكيه دي وعملتها سكن، وقمت موصلها بالتيوب كده. انا عملته اللي هو ركبت له تيوب دلوقتي كده، يبقى انا عملت له تيوب. بيبقى عندك اللي هو ليفت از بريمننت تراكستومي، يعني انا قمت شايل برده جزء من التراكيه، طيرته وحافظت ووصلته بره، خلاص انا شلت اللارنكس كله. تعال نتكلم عن الديس ادفانتج بتاعه التوتال لارينجكتومي. خد بالك انت عملت كله ادفانتج ديس ادفانتج. ما الادفانتج بتاع كله ايه؟ ان انا بحافظ على الفانكشن بروتكتيف فانكشن، وبحافظ على الصوت فبالتالي هنا لوس لارينجال فانكشن، هتفقد الريسبيراتوري فانكشن، مش قادر تاخد نفسك بشكل كويس. فبالتالي انت بدات الفانكشن بتاعتك اللي كنت بتعملها عن طريق اللارنكس، لا خلاص هتعملها عن طريق اللي هو التيوب، انتيوبيشن تيوب. فبالتالي قال لك ريسبيراتوري فانكشن. هاويفر الاير واي بيتنيه زي ما هو بالترايكوستومي. انت بتعمل ترايكوستومي علشان بتوصله، انت بتحافظ على الاير واي زي ما هو عادي جدا، ولكن انت برضو ما هو الفانكشن بتاعنا خلص. الفوتنري فانكشن كان نوت سبيك بمنتهى البساطه. الفوكال كوردس اللي كانت بتتحرك عشان تفهم الكلام اللي انا بتكلم بيه دلوقتي، والحمد لله ربنا يعني ما بيوري اي حد فينا العمليه دي خالص. بالتالي لسه موجوده زي ما هي سليمه، فبالتالي انت بتقدر تتكلم. فبالتالي قال لك والله ان هو حصل لوس للفونيتري فانكشن، مش قادر يتكلم. هاويفر الفويس بتاعه برضه لسه موجود. طب ازاي؟ قال لك والله ان هو بيقوم فيها ليها كذا طريقه. اول حاجه اللي هي اسوفيجيال فويس او الفويس ثيرابي، او بتعمل الكترونيك ديفايس. بتعمل ايه؟ قال لك والله ان هو بيقوم واخد مجمع هواء كتير جدا جدا جدا، ويقوم بيطلعه من المعده. طب هيطلعه من المعده، انت دلوقتي انت ما تدخلش على الرئه، بتطلعه من المعده. هل استيعاب المعده للهواء زي استيعاب الرئه؟ اطلاقا. فبالتالي هو بيجي يطلع الكلام، بيبدا يتعود، بدل ما بيعمل بقى الريتيشن او بيعمل فايبريشن للفوكال كوردس اللي هي كانت جزء منها ميكوزا بتاع اللارنكس، لا هيروح يعمل لي الميكوزا بتاع الاسوفيكاس. يبقى يروح يعمل لي فايبريشن للميكوزا بتاع الاسوفيكاس. فلما يحصل للميكوزا بتاع الاسوفيكاس فايبريشن برضه هتطلع لي كلام. طبعا الصوت هيكون مختلف، طبعا الدنيا كلها هتكون مختلفه، ولكن في الاخر ان الكلام اللي هيطلع ده هيكون قصير. يعني لما واحد مثلا يبقى اسمه فلان الفلاني، هيقول فلان، وبعد كده كلمه ثانيه الفلاني،
ويبدا يتكلم بكلام متقطع. طيب او ان هو يستعمل الكترونيك ديفايس. الالكترونيك ديفايس ده بيقوم جاي، شفت بص عارف انت تحت رقبتك كده او تحت بيجي عند زورك كده، عند تفاحة ادم كده، هيقوم حاطه ويبدا ده بيترجم برضو الكلام بالفايبريشنز اللي طالعه، بيترجم الكلام بالفايبريشنز سواء طالعه من لسانك او ايا يكن. لما يجي ترجم الكلام ده كله، الكلام ده هينتج معاه ان هو بصوت، وهيبدا هو يترجمه. طبعا الصوت مختلف، طبعا الدنيا كلها مختلفه ايا يكن يعني. طبعا هو البطاريه، والبطاريه بتفصل ويبقى كلام سيء يعني. لوس البروتكتيف فانكشن، طبعا مش هقدر اسويم وديفيكالت شاورنج. ليه؟ والله انت بمنتهى البساطه انت حاطط تيوب، انت عندك التيوب مفتوح، انت عندك لارنكس كان بيحميك ان الميه مش هتخش جوه الرئه. هنا لا، انت الدنيا مفتوحه على البحري، فبالتالي لازم تسد التيوب دي. لو سديت التيوب هتموت، مفيش هواء داخل، مش هتقدر تتنفس والكلام ده. فبالتالي انت طبعا عندك صعوبه جدا في انك تستحمى، وعندك صعوبه انك تنزل انك تعوم اصلا، خلاص شراب تاني. ولوس الفيكسيتيف فانكشن كان نوت سترين اند كان نوت ليفت هيفي ويتس. لانك مش انت طبعا لما بتيجي تشيل او بتعمل او بتبذل مجهود او عمليه الحزق يعني عامه، فبالتالي انت لما بتيجي تشد اي حاجه انت بتبذل مجهود، فبالتالي بتاخد كميه هواء كبيره جدا في الرئه علشان تبدا توزعها. دلوقتي انت مش قادر تعمل الفانكشن دي، هو التيوب بتاخد كميه هواء ثابته وما بتغيرهاش، هي حاجه ثابته، بتدخل كميه هواء وتخرج نفس كميه، تدخل هواء وتخرج هواء. فبالتالي هي معتمده على الرئه، الرئه بتشد وتخرج، تشد وتخرج، تشد وتخرج. فهي الرئه مش بتستجيب لكميه الهواء الكبيره اللي انت عايز تاخدها. زي ما انت بتعمل كده، لا خلاص انت الفانكشن دي خلصتها. فبالتالي مش هتقدر ترفع هواء او ترفع وزن بكميه كبيره، انك مش هتقدر انك تاخد كميه الطاقه اللي توفر لك الموضوع ده كله. لوس للنيزل فانكشن. قال لا، طب وايه علاقه النيزل يا معلم؟ ما انا قلت لك انت فقدت انك الاتصال اللي موجود بالمخ بالرئه، ان هو يقول لها شد كميه هواء اكتر. ما انت بتشد الهواء الاكتر دلوقتي بعمل ازاي؟ بتشيله منين؟ بتشيله من مناخيرك بمنتهى البساطه. فانت مناخيرك الاير واي ده اللي هو الاساسي، الباسج الاساسي اللي بيدخل لك هواء، انت خلاص الفانكشن بتاعته كانها ملهاش اي لازمه. فبالتالي هتخسر السميل سنسيشن شويه شويه، هيحصل لها اتروفي. هتحصل برضه الريستريكتيف فانكشن، هيحصل لك ريكارنت شيست انفكشن. النزل طبعا انت لما بتيجي تشوف مناخيرك مليانه بلاوي، مليانه بلاوي دي ليه؟ لان بتحميك من بكتيريا، بتحميك من حاجات كتير جدا. راديال نيك ديسكشن، يعني ان الرقبه بتاعتك برضو انت مش تعرف تحركها بشكل مناسب. ليه؟ لان في تيوب برضو مضايقاها. طيب قال لك والله امتى؟ قال لك والله ان عندك سيرفايكال ليمف، فانت ساعتها هتبدا تخش بقى تشيل الجزء من النك ساعتها، اللي ان عندك حصل لك ديستنشن، فتبدا تشيل النك. دي الويز اللي احنا كنا بنتكلم فيها، اللي هو ارتفيشال لارنكس، اللي هو الالكترونيك ديفايس اللي بيتحط هنا، قلت لك بيتحط على الزور. او عندك اللي هو اسوفيجيال فويس، اللي هو يبدا يطلع بقى الصوت من المعده ويبدا يعمل لك الفايبريشن بتاعه عشان يتحرك. او عندك اللي هو نيوكلوتايتس اوبريشن، انك تركب زراعه انك تركب جلوتايتس، يعني تركب الجلوتس اللي هو جزء من اللارنكس اللي بيطلع لك الفوكال كورد يعني. طيب البروجنوز بتاعتنا، قال لك والله الجلوتيك تيومر قلنا افضل واحد فيهم. ليه؟ قال لك والله ان السيمتومز بتاعته بتكون ايرلي وما عندهوش ليمفاتيك سبريد. طب السوبرا جلوتيك والسب جلوتيك تيومرز الاثنين سيئين جدا لانك مش هتحس بيهم، فبالتالي لك والله ان هو عندهم ليت سيمتومز وايرلي ليمفاتيك سبريد. بس كده خلصنا، ويا رب تستفيدوا باذن الله، وحد محتاج اي حاجه يبقى يبعت وهنرد عليه باذن الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما تنسوش تدعوا اهلنا في فلسطين دائما وابدا.